حضراتكم تتذكروا يوم الاثنين اللي فات انا قلت لحضراتكم ان بكره تركيا هتعمل قاعده، فدلوقتي طبعا على غرار القاعده التركيه في قطر هم دلوقتي عايزين يعملوا قاعده تركيه في ليبيا. قال له بسرعه الحق يا اردوغان هات لنا قاعده ليبيه. سيبوا الحكايه دي على جنب وتيجي تسالني طب يا عمرو احنا كمصر ايه الموضوع ده بالنسبه لنا؟ يعني دلوقتي دي الخناقه اللي موجوده جوه ليبيا، ايه الموضوع ده بالنسبه لنا؟ اقول لك بالنسبه لك من يومين حصل فيديوهين، معلش خدني على قد عقلي يعني. فيديو من نازل على الاناضول للقوات البحريه التركيه، قال لك دول نمور وتماسيح البحر، نمور وتماسيح البحر. الاناضول قال لك دول يرقشوا اي حد في البحر، في الايه؟ في البحر. هو ما بيتكلمش على ليبيا، ما بيتكلمش على حاجه خالص. سيبك بقى من موضوع ليبيا، حط موضوع ليبيا على جنب عشان ده عايزك انت بتسالني طب مصر مالها ومال اللي بيجرى؟ سبحان الله، الفيديو ده كان رد على فيديو تاني اللي هو البحريه المصريه، وهي لاول مره بتعرض حاملات الطائرات المسترال وتعرض الصواريخ التي يتم اطلاقها من غواصات. ودي الهليكوبتر الروسي الكا 52، ودي الغواصات المصريه اللي بيتضرب منها الصواريخ. لاول مره يبقى في الفيديو ده تشوف قوات البحريه المصريه بحاملات الطائرات. حاول تحط الاتنين جنب بعض وتفهم ايه الحكايه. يا جماعه الخير، اردوغان ما بيفهمش غير لغه القوه. اردوغان ما بيفهمش غير اما يتضرب على دماغه، لازم ياخد على دماغه بالجزمه القديمه. ما بيفهموش، هو يتوسع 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 حتى يجد سدا منيعا امامه. هذه المناورات وهذه الصور كانت مؤشر واضح جدا للاداره التركيه انه انت بتعمل ايه؟ لان هو ابتدى يبقى قليل ادب وقال لك ايه؟ محدش هينقب في البحر المتوسط غير لما اقول. سيبكم من موضوع ليبيا، ده موضوع ليبيا ده جر شكل، جر ايه؟ شكل. انما حقيقه الامر الغاز، حقيقه الامر البحر المتوسط، حقيقه الامر الكنوز اللي موجوده والشرعيه الدوليه اللي مع مصر واليونان وقبرص والبلطجه بتاعت اردوغان. هذا هو الامر، هذا هو الامر عشان المصريين كلهم يبقوا فاهمين. يجب ان نكون حاسمين وحازمين جدا مع هذا الرجل، لان هذا نظام لا يفهم الا الموت. بعد المناورات ديت طلع وزير الخارجيه التركي قال لك ايه؟ المفروض بقى بعد المناورات المصريه دي يطلع وزير الخارجيه التركي يقول لك المصريين بيعملوا ايه؟ قال لك على فكره احنا عندنا رجال اعمال اتراك موجودين في مصر، وما بستبعدش ان ممكن يكون في بيننا تعاون بيننا وبين مصر. اللهم اخزيك يا شيطان، انت انهي واحد فيهم؟ انت اردوغان ولا وزير خارجيه تركيا؟ انت انهي واحد فيهم؟ فطبعا زي ما بقول لحضراتكم دول ما يعرفوش غير لغه القوه. والرئيس بتاعنا كان واضح جدا في المؤتمر بتاع افريقيا، قال لهم ايه؟ قال لهم انا مش واقف عند الارهاب، انا واقف على الدول اللي ورا الارهاب، واحنا مش هنسمح بالكلام ده، واحنا مش هنسيب الحدود الليبيه بتاعتنا كده. كان كلام واضح جدا. وابتدت وكالات انباء عالميه تحط توازن القوه بين مصر وتركيا. القوات دي عندها ايه والقوات دي عندها ايه؟ المصريين بيصرفوا قد ايه على الجيش بتاعهم والاتراك بيصرفوا قد ايه على الجيش بتاعهم. وابتدى يبقى فيه الكلام ده، وابتدوا بقى الناس بتوع تركيا يقول لك الحقوا الحقوا، ده مصر بتجر شكل تركيا. احنا جينا جنبكم يا ابني، دي حقول الغاز بتاعتنا يا بابا، ودي مواسير الغاز اللي احنا هنمشيها من محطات التسييل لغايه اوروبا وهنحميها. لانه كان الناس تقعد تسال ايه؟ يقول لك وهم المصريين جايبين مسترال بيعملوا بيها ايه؟ راحوا جابوا الكا 52 الهليكوبتر على المسترال ليه؟
هم راحوا اشتروا من ألمانيا 4 غواصات ليه؟ اما تيجي تشوف في المقارنه التقرير بتاع CNN ايه؟ قال لك اما في القوات البحريه فلا مقارنه. يعني قعدوا يتكلموا على المدرعات على الجنود، انما لما جه عند القوات البحريه قال لك لا مقارنه، في مصلحه مصر 1000%. يعني لا مقارنه في التجهيزات المصريه البحريه، ما تقارنش بينها وبين الاتراك. فانا بس ايه، علشان الناس اللي يقول لك ايه الاعلام المصري بيدق، لا ما بندقش. عقيده القوات المسلحه المصريه هي عقيده دفاعيه، ولكن عندما يبدأ التهديد يبدأ الردع، يبدأ الردع. والقوات المسلحة المصرية ما بتشتريش سلاح علشان تدخل بيه عروض عسكرية. مش يعني مش زي قطر مثلا ولا الدول اللي بتشتري سلاح عشان تتأمع بيه، لا خالص. فعندما نشعر بأن هناك تهديد، عندما تبدأ البلطجة، عندما يبدأ طرف يقول لك على فكرة مفيش غاز هيعدي من هنا ومحدش هيبص في الحتة دي غير لما احنا نقول احنا معانا خرايطنا ومعانا تحديدنا للحدود بتاعتنا المعترف بيها في الأمم المتحدة. انت معاك ايه؟ اللي معاك ده انت اللي عامله مع فايز سراج. انا بقول للاردوغان وانا عارف ان الكلام ده بيترجم، الكلام ده بالتحديد مش اي كلام. اللي معاك ده العالم كله مش معترف بيه وكله بيقول لك تعمل بيه ايه، لانه ده ما فيهوش هزار. خلاص ده هنا بقى لما تخش في حاجه زي دي، ده رزق ملايين، ده شعب تعب وعرق علشان يعمل حقول الغاز ديت، ده شعب بيشتغل على مستقبل. مفيش هزار، مفيش هزار. فالمناورات واضحه قدامكم، الشغل بتاعنا واضح قدامكم. لو الناس ديت بتاعت سلام وبتاع وحاجات كده وتبادل اقتصادي وعلاقات، احنا تحت امركم. انما في اي مجال اخر ده بقى لا يمكن التفاهم فيه. مصر لا تتفاهم خالص. حضراتكم انا قلت لكم يوم الاثنين قبليها، قلت لكم احنا قاعدين مع بعض اهو يومين وهيبقى في قاعده. راح طلع الغرياني من اسطنبول قال لك خليفه ابعت لنا السلاح، اعملوا لنا قاعده عسكريه في زي قطر بالظبط.